تتويج تاريخي للمنتخب المغربي لأقل من 17 سنة أمام منتخب ليبيا بلقب دورة شمال إفريقيا وضمان تأهل إلى كأس إفريقيا بالمغرب. بصراحة الكرة المغربية تسيطر على جميع البطولات، في حين منتخبنا يغيب عن المنافسة دائما. المنتخب المغربي تطور كثيرا من ناحية التكتيكية، من ناحية قوة في الاندفاع البدني. اليوم في هذه الدورة كأس العرب قدم مباريات كبيرة. اليوم فاز اللي هو منتخب قوي، c'est vrai ما راهوش يلعب بالفريق الاول. الفريق الاول، لكن عنده لاعبين يلعبوا في الفريق الاول. المنتخب اللي عنده بطوله قويه. المغرب احسن هجوم، احسن دفاع. هل يمكن القول أن المغرب اليوم في ثوب البطل؟ اللاعبين في أعلى مستوى، لاعبين مميزين، هما عندهم في الحين أكثر لاعبين هجوميين كراس حربة أكثر منا. الفريق المغربي ثقة كثير كبيرة أخذت بالفوز على المنتخب، محترم جدا. نعم، مرشح. فنيا، تكتيكيا، تقنيا، لم يخسر خلال 9 من 9 لقاءات. كان بالتصفيات تبع كاس العالم ممكن يترشح مباشر، ولكن فرق نقطه. بالنسبة لقلبي الدفاع كانوا ممتازين جدا، صراحة كانوا ممتازين، لا في الثنائيات لا في الاندفاع، الجرينتا. في كل شيء، الثنائيات، حتى في الكرات العاليه، في الثنائيات الفرديه في الارض، في كل شيء، حتى في اخراج الكره. صراحة كان كثير من لقطات امام المرمى في ال6 امتار كانوا يطلعوا الكره بدون تخوف. ابهر الناس بالمستوى اللي قدمه. الفريق المغربي بهالمباراة بالرغم هيك جابه مين، منتخب شرس، منتخب مرشح للبطولة. من لقب، نعم. بغض النظر عن هالمعطيات، إذا بدنا نروح أكثر تكتيكيا. بطبيعة الحال لما يكون عندك اللاعبين والمدرب اللي فاز بالكأس وبعض اللاعبين اللي كانوا فازوا بالكاس، وخاصة اللاعبين المؤطرين، قاعدين نتكلموا على دوره المهم في مباراة اليوم. ولهذا دائما نقولوا أنه ثوب البطل، فريق مميز في rythme تصاعدي من المباراة الأولى حتى المباراة اليوم ولكن الأخيرة. تأهل كبير اليوم. جدا، صحيح. اليوم باش تأهل، يعني هو ما كانش صحيح. في أحسن. صحيح، وهذا قلت في rythme تصاعدي. تجنبنا أحسن فريق في الدورة بكل أمانة، لأنه مثل المباراة الأولى والثانية كان فيه إيجابيات، كان فيه سلبيات. قلت أنه قوي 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 بمن حضر، لأنه كانت فيه تغييرات كثير اليوم. رضوان. أبهرنا جميعا، يعني يلعب كرة نظيفة، كرة حديثة، تسجيل أهداف بروعة. شوف، علاش قلت لك أنايا اليوم هذا المنتخب هذا يسهل الذهاب إلى كأس العالم. شفته في المقابلة الأولى حقيقة أبهرني هذا الفريق، يلعب قلت لك كرة حديثة، يعتمد على الاستحواذ، تشوفهم كيفاش يشكلوا الثلاثيات، التنشيط الهجومي رائع، مهاجمين تشوف كيفاش يطلبوا الكرة، الدفاع صلب. لهذا نقول باللي منتخب اللي حيقول كلماته في هذه الدورة هذه، وثاني وكل شيء ممكن، تبقى الدورة مغلقة، يقدروا بالك ثاني مقابلة حتكون مقابلة كبيرة، ديربي عربي ان شاء الله. احنا كمحللين ولا كجزائريين احنا ماذا بينا نشوفوا لقاءات جميله، نشوفوا اهداف، نشوفوا الفرجة لكي هكذايا الجمهور الرياضي يستمتع بهذه الدورة هذه. لكن انت بنادم، والله القسم انا كنت بلاصتك نحشم، قلت لك نحشم اصاحبي، نخلي نشوف ولادي اصاحبي. واش ما تبكيش، ما يجيكش الدموع؟ اللي شبعتوهم الدواء وشبعتوهم يباري باش نشبعوكم يباري، مش تلعبوا في التالي ولادكم كاع خرجوا معوقين. خلينا ساكتين. المهم حيد عليا من انتيا. الاتحاد السنغالي اليوم احتفل بواحد الكاس، كان عطيتكم تصور انا كاس مزور، انا هو عندي كاس العالم، ها السنغال، ها كاس العالم، ها vrai على هذاك الكاس اللي مشيتو احتفلتوا به. علاقاش قلعوا لكم الكاس ال vrai ما تقدرش. حتى هذاك الكاس اللي جابوه هذاك جبتوه مشفرينه في واحد، داروا في واحد الصاك ومنه وجري ما قال جري، غير بروباغندا. حتى اليوم زدتو درتو بروباغندا في الاحتفال ديال السنغال ديالكم الاحتفال، لانه الا عندكم الجرأة جبدوا الكاس واحتفلوا به. الا عندكم الجرأة جبدوا ال vrai واحتفلوا ال vrai، داتو la CAF، رديتوه la CAF، ردوه la CAF. وكاين وشوف والايام بيننا غادي تكون واحد الصدمة لا صحافة زيكو غادي يطفيوهم، كلشي غادي يطفى. اوروبا راه اصلا بداو يطفاو، فرنسا وكلامنا راه فرنسا كانت دايرة هجوم على المغرب على حساب مصالحها اللي في السنغال ومصالحها ديال الساحل وكذا منا. من الايام بيننا كلشي غادي يطفى، غادي تطفاو وغادي تبقاو غير بوحدكم. العالم كامل غادي من يشوف القرار ديال الطاس اللي قريب يخرج، لانه شوف السنغال عطاوها ثلاثة ديال الاسئله، سولوها على شي حوايج، واش انسحبتي منا منا منا، غادي. غادي يمشيو مع الكاف ويقول لها روحي الله يعاونك، لانه الكاف طبقت غير القانون. وخاص الكاف تعاقب السنغال بجوج دورتين. هذه sûr خاصها تعاقب بجوج دورتين، وهذيك الاخرى ديالهم والبروباغندا اللي مشاو يديروها ومع الاعلام الفرنسي ما بقاش تاكلهم صافي، كلشي هرب. بقاو غير صحافة الزيكو ديالنا راك عارفين، يطبلوا السنغال ولا يطبلوا مع السودان اللي عاد راه بانت هاد السودان عاود مع بركان تا هما راهم يطبلوا لها. هذا هو مساكين راهم غاديين في هذا الاخر ديالهم. السنغال هي اليوم ما قدرتش تخرج كاس ديالها ال vrai، خرج الكاس ال vrai وقلنا ورينا فين مشى la CAF. ايوا هذاك الشيء اللي كاين، هذا الشيء اللي بغينا. وحتى هذاك اللي كان هنا، حتى الكاس اللي كان هنا في ديال في سان دوني راه ماشي vrai. ها الناس تعرف هاد الحوايج راه ماشي vrai، ما يقدروش. الا مشى هذاك ال vrai مشى من la CAF تسرق ولا راه كانت تكون عندهم مصيبة كحلة. السنغال عمرهم ما غادي ما يشاركوا كاع، وتكون عقوبه كبيرة وكبيره بزاف. المهم هذه من جهة السنغال، الا ايامات وكل شيء غادي يتفضح، والمغرب عنده داكشي ادلة وشاد عليهم كل شيء، والعالم كامل غادي يعرفهم على حقيقتهم، وغادي يوليو منبوذين في افريقيا، غادي يوليو البيضة يطاو عليها ما يهرسوهاش. و surtout المغرب بلا راه في البوا هنا. علاش المغرب راه في البوا هنا؟ افريقيا راه حاصله درك، راه حاصله في كاس افريقيا ديال 27 حاصلين. اوغندا ما كملتش، الملاعب كاع ما كاملينش، البنية التحتية ما كاملاش، كلشي غارق، كلشي غارق. يعني حاصلين في 27 وحاصلين في 28. 27 الا بغى ينظمها مثلا المغرب راه غادي يقدر ينظمها، واخا هو عنده الملعب ديال فاس راه فيها غادي كان فيه الاشغال، الملعب ديال اكادير la coupe du monde، وملعب مراكش 3، ولكن عندهم ملاعب ما شاء الله يقدروا ينظموا، عندهم 6 7 كاين جاهزين، يجيب لك الوجده ويزيد لك ملعب منا ومنا والسلام عليكم، وكاين ملاعب مخيرين. يعني عنده باش ي dépanner la CAF. 28 البطولة ديال 28 تكون عالمية، لانه الملعب ديال الحسن الثاني الكبير اللي راه يندار في الدار البيضاء هذاك غادي يكون عالمي ويكون واجد 28 29 يكون واجد. بصح علاش هاد الفريقه درك من حصلوا؟ شوف المغرب حط كاس افريقيا هنا وحط افريقيا في واحد ال niveau عالي، ولكن افريقيا ما تستاهلش. كاين بعض الدول ما يستاهلوش افريقيا، من بينهم مصر. مصر هما غارقين، هما.